بسم الله الرحمن الرحيم. إلهي لولا الواجب من قبول أمرك لنزهتك من ذكري إياك، ولا أن ذكري لك بقدري لا بقدرك، وما عسى أن يبلغ مقداري حتى أجعل مهالا لتقديسك، ومن عدم النعم علينا جريان ذكرك على ألسنتنا، وإذنك لنا بدعائك وتنزيهك وتسبيحك إلهي، فألهمنا ذكرك في الخلاء والملاء والليل والنهار والعلان والإسرار، وفي السراء والضراء، وآنسنا بالذكر لخافي، واستعملنا بالعلي الزكي والسعي المرضي، وجازنا بالميزان الوفي. إلهي بك هامت القلوب الوالحة، وعلى معرفتك وجمعت العقول المتباينة، فلا تطمئن القلوب إلا بذكرك، ولا تسكن النفوس إلا عند رؤياك. أنت المسبح كل مكان، والمعبود في كل زمان، والموجود في كل أوان، والمدعو بكل لسان، والمعظم في كل جنان. وأستغفرك من كل لذة بغير ذكرك، ومن كل راحة بغير أنسك، ومن كل سرور بغير قربك، ومن كل شغل بغير طاعتك. إلهي أنت قلت وقولك الحق، يا أيها الذين آمنوا اذكروا الله ذكرا كثيرا، وسبحوه بكرة وأصيلا. وقلت وقولك الحق، فاذكروني أذكركم، فآمرتنا بذكرك، ووعدتنا عليه أن تذكرنا تشريفا لنا وتفخيما وعظاما، وها نحن
नुज़ाकिरुक कमा अमरतना फ़अंजिज़ लना मा वअदतना या ज़ाकिरज़ ज़ाकिरीन व या अरहमर राहिमीन।